سنشاهد اليوم كما من الحقد الذي ملأ قلوب معممي ومراجع الشيعة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. خرج علينا المسمى بآية الله العظمى حمود العاملي، مرجع كبير من مراجع الشيعة أهلكه الله، خرج في تفسير بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، قال الله هدد النبي صلى الله عليه وسلم: كل أعمالك في خبر كان، كل أعمالك ستحبط يا محمد إن لم تبلغ بإمامة علي بن أبي طالب. وأخذ يسيء الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم ويفسر تفسير باطني ليثبت هذه الإمامة السبائية المزعومة التي ينادون بها، يطعنون في النبي صلى الله عليه وسلم من أجل هذه الإمامة السبائية. صدر الآية الله يهدد رسوله الكريم، يعني بلغ يا رسولي، بلغ بولاية المؤمنين، وإن لم تبلغ ذلك فإنك لم تبلغ أصلا، وكأنك لم تفعل شيئا من الأساس، يعني يكون عملك محبطا كما دلت أخبار على ذلك. يقول إن لم نبلغ فحبط عملي، يعني كل الأعمال التي فعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغها عن الله لأنها في خبر حبط عمله. ليس مكر فقط الذي آذى النبي صلى الله عليه وسلم، بل هذه العمائم السبائية المجوسية والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم، عمائم مزيفة.